رمضان المبارک کی پہلی جمعرات افطار سے پہلے یہ دعائیں پڑھیں، انشاءاللہ مقدر سنور جائیں گے۔ ربنا علیک توکلنا، اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا راحم المساكين حسبي الله لا إله إلا هو سبحان الملك القدوس إن الله على كل شيء قدير ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار